احنا النهارده هنتناقش في اسرع وافضل طرق للموت. ايه اول طريقه؟ افضل طريقه ندعو الناس للموت يا جماعه. اللي عايز يشترك مع حسين انا هفكر في الانتحار. اعوذ بالله، هو ده الكلام. الانتحار هو الحل. انا مش هنتحر، انا هفكر بس. اهلا بيكم في الزيت زيتون، معاكم احمد هلال وحسين الجندي. احنا النهارده هنتناقش في اسرع واغرب طرق للموت. الطريقه الاولى القفز او النط من على السطوح. السطوح. طب ده يفرق سطوح الدور الكام ولا او الروف؟ بص، هو الفكره في الروف او السطوح ان انت بتطلع فوق خالص، فبتطلع ادوار كتيره جدا وتبقى نفسك هيخلص. بس انت ممكن تفكر في الادوار دي انك ما تنتحرش ليه يا حبيبي كده؟ ما عشان ده يعني برضو يبقى انت عندك وقت للرجعه، فاهم؟ يبقى انت عندك ايه شويه كده للرجعه. وكل بقى ما تطلع ادوار اكتر كل ما رجعتك تبقى نسبتها بالظبط كده. يعني في واحد عنده الدور العاشر، في ال20، فالموضوع بيختلف. بص يا باشا، انت لما بتطلع الدور ال20 بيبقى نفسك خلاص راح. خلاص انا اصلا لو طلعت الدور ال20 انا كده بنتحر. مش محتاج انط اصلا. ما انت راح تنتحر اصلا. انت ايه يعني؟ لا يعني مش محتاج انط بالروف بقى. يعني هو ممكن يجي لك هبوط في الدورات الدمويه كمان اكيد، فخلاص تبقى خلصت الموضوع. بيجي كرشه نفس على حسب لو انت نفسك قصير او عندك مشكله. تمام. المشكله بقى اللي بتقابلك ان انت بعد ما بتوصل للدور ال20 انت بتبقى خلاص خدت القرار النهائي، فانت فعلا عايز تنتحر. فعلا صح. ايوه بس انا لو طلعت الدور ال20 هتفائل بنفسي قوي ان انا قدرت اطلع 20 دور، ممكن انزل تاني ما انتحرش. انا بس عايز اسال سؤال، انت ليه تخيلت ان هو طلع ال20 ماشي يعني على السلم؟ يعني مش فاهم يعني ايه الحكايه، ايه الحكمه ان انت متخيل ان هو هيطلع على السلم؟ الراجل عايز ينجز ويخلص، هيطلع بالاسانسير وقمت لا. يعني الابراج اللي زي كده يا هلال بيبقى فيها اسانسيرات، مش بيبقى واحد يعني اتنين، فممكن يطلع في واحد ويرجع ينزل في التاني. يعني ماشي تمام. فهو نط بالروف، هو هيقابل ايه وايه اللي هيحصل له؟ هيقابل ايه؟ مشكله في الاسانسير. خلاص هيقابل واحد في الاسانسير يسلم عليه، انا طالع انتحر. بعد القفزه بعد القفزه ايه اللي هيحصل؟ بعد القفزه هو هوا كده حلو كده. هو اكيد هيبقى هوا جميل، هو بيخش من كل حته. بعد القفزه اكيد كل ذكريات حياته هتنزل وهو شغال، هيحس بالجو حلو. بس الفكره كلها ان تخيل احساس الرعب والفزع اللي ممكن هو يحسه ان خلاص دي النهايه وهو نازل شايف ايه. طب فكر في لحظه انه يرجع في كلامه. الفكره الاكبر ان كل دي ثواني معدوده، بس طبعا هتعدي عليه كانها 10 سنين، دقايق وسنين. بعد ما هتحصل للأسف لحظة الارتطام، هي دي أصعب لحظة وأصعب ألم، لأن ساعتها هيكون في آلام في جميع الجسد وكسور مختلفة، خصوصا لو نزل كده. فالآلام دي كلها هتؤدي إنها طبعا هيحصل نزيف داخلي وخارجي، وهتحصل كسور في الجسم من الداخل ومن الخارج، الجمجمة والرقبة والقفص الصدري والرجلين والإيدين وكل حاجة. الفكرة كلها ان مدى شناعة وألم الموتة دي، لانه هو كل الفترة ممكن يقعد فترة كبيرة جدا ما على ما يموت. فالفترة دي كلها هتبقى فترة ألم وعذاب. ممكن يحصل نوع من انواع الشلل، فيبقى حاسس وشايفه بس مش بيعبر، وممكن ان هو يتنقل بعد كده للمستشفى ويموت بعدها بساعات. فكل الساعات دي هتبقى ساعات ألم وعذاب. ممكن ما يموتش، تخيل بقى. ممكن ما يموتش، تخيل لو ما ماتش. يا عيني. الفكرة ان هو لو ما ماتش هيندم ندم حياته، لان هو ممكن يصاب بشلل. الحمد لله بقى احسن اتشل احسن ما كان مات بعد الشر. المشكلة بقى كمان يا هلال انه مش هيعرف ينتحر. صح. ممكن بقى يترجع حد يقتله الاخر يعني. انت متخيل؟ يعني مش هيعرف ينتحر. يعني هو هي فرصة وحيدة وضاعت. فعشان كده احنا بنقول لكم القفز من السطوح او الروف هو من أسوأ انواع الطرق. محدش يجربها طبعا، محدش يفكرها فيها خالص. لا العادية طرق تانية احلى ممكن نشوف. الطريقة الكلاسيكية واللي دايما الملوك والأمراء والناس الشيك بيحبوها، السم. عيب عليك، دارس بره وجوه. طبعا كلنا ما ننساش كليوباترا اكيد، وان ازاي موتت نفسها بالسم او بسم افعى. هي بينا نقتله بالسم؟ لا بالقتال. بالسم بقى، بالقتال. سم وخلاص. تمام. الفكرة في السم
هو انه طبعا مش هنقدر نقارنه بالقفز من نقطتين وخلاص يعني. بالظبط. الراجل التاني اتشل قبل ما يموت. فالموضوع مختلف، ولكنه طبعا برضه مؤلم، ولكن ألمه مش زي الألم بتاع النط من على السطوح وان انت تنزل والكسور والنزيف. بس السم اخره يعمل لك مغص يعني، ولا انت عندك حاجه تانية ولا هيبقى طبعا مغص، ولكن بيختلف انواع المغص الشديد والتشنجات اللي ممكن تحصل في الجسم في الفتره دي لحد ما يوصل لمرحله الموت. فمن الطرق الشيك، ولكنها برضو مش افضل طريقه. مش افضل طريقه، خلي بالك لسه عنده حاجات احلى شويه ممكن تجربوها. والله احنا فعلا لا ندعو ابدا اكيد الى الانتحار. احنا بنناقش الموضوع بطريقه فكاهيه وعلميه في نفس الوقت، لا وترتيبيه كمان. خدت بالك قال لك اللي بينط مش عارف ايه غير تنافس رهيب ونشوف مين اللي هيفوز معانا في النهايه. يا ريت لو حد جرب وما ماتش يبقى يحكي لنا. يعني في الكومنتات كده اي حد جرب او في يعني يقول لنا هنستفاد. السم برضو فيه مشكله. ايه هي ده مش هيتشل اكيد. لا بس في مشكله ان لو هو ما خدش الكميه المناسبه من السم ممكن ما يموتش. فياخد كميه صغيره فيروح المستشفى ويلحقوه والموضوع مسلسل تركي يبوظ. بالظبط. انت طبعا فاهم القصه دي. وانه ممكن ياخد كميه قليله تموته برضو ببطء شويه. فاهمني؟ فديت هي مشكله السم. سمعت انت القصه بتاعت الستات اللي كانت بتحط لجوزها سم في الاكل وهو خارج، وبعد كده لما يرجع تحط له الدواء؟ الترياق. دي القصه دي. يقول لك ايه بقى، واحده ست كانت عايزه جوزها ما يخونهاش خالص، قامت عامله ايه؟ كل شويه كل يوم وانا نازل الشغل ومحطه له سم، بس النسبه هي قليله جدا. يفضل بقى تعبان طول ما هو بره البيت بقى، وحاسس ان هو تعبان مش مرتاح. اول ما يرجع البيت في وجبه بقى اللي هو اول ما يرجع تقوم حاطه له ايه؟ الترياق، الدواء. تحس ان هو رجع البيت كل وارتاح زي الفل. الله لا ده فما بيلاقيش الراحه الا في بيته. يبقى ما يفكرش ابدا ان هو يخرج بره. الطريقه اللي دايما بتتقال ان هي عقاب او بتتقال ان هي يعني لما بيجي حد بيستحق الموت لازم تحصل فيه ده حاجه شكلها حكوميه، شنق بقى وحاجات. هي دي الشنق. طب وقبل الشنق كان في ايه؟ في السم؟ لا كانوا بيموتوا الناس ازاي زمان؟ كان في بتاع بالمقصله، بالذبح، قطع الراس. تنزل من فوق زي توم وجيري. فالفكره دلوقتي احنا ذبح ولا شنق؟ ذبح ولا شنق اسرع؟ سيف حامي جدا قوي، هي قطعه واحده زي المقصله. بيبقى الشخص موجود وحاطط راسه على الخشبه دي، وهو بيجي بعزم ما فيه بقوه السيف وينزل مره واحده. مش ذبح زي ما انت فاكر. مش ذبح بقى، مقصله اقرب اكتر من ذبح. بالظبط. بيبقى قطع راس. سله تحت كشبه سله البيض بيلموا فيها الروز بتاعت الناس في اخر اليوم. اتفرج على افلام كتير. اتفرج على جيم اوف ثرونز. فكان زمان بيقطعوا الراس تمام، سواء بالمقصله او بالسيف. هي نفس الفكره، بتؤدي نفس الفكره. هيا تعالى الينا ايها السياف. فيذهب الى واحد ضخم كده طبعا عشان يشيل السيف الضخم. اسود او زيتي كده. زيتي ده بتاع القطع كامل الاجسام. فبيخش وبيقوم بقى بالمهم. وطبعا دلوقتي بقى اغلب العقوبات الاعدام بيتم تنفيذها بالشنق. تمام. فانت ايه رايك؟ شنق ولا يعني لو قال لك انت تتشنق ولا تتذبح؟ مقصله ولا مشنقه؟ بتهيألي المقصله اسرع. بتهيألي هتقطع راسك وخلاص بقى. وخلاص خرج شويه دم بقى وبتاع. فكره المقصله او السيف هي ممكن تبقى مقززه شويه لبعض الناس، ومتخيلين ان بيبقى فيها دم وبيبقى فيها بشاعه في المنظر، ولكن في الحقيقه هو ارحم من الشنق. طبعا. طبعا متعلق بقى كده. وتخيل ان رقبتك بقى تبقى مليانه شويه كده، وتبقى فاهم، او عندك عضلات رقبه بقى، عضلات رقبه وتفضل قاعد متعلق كده لحد ما تتكسر. صعب. الموضوع بيبقى صعب جدا. اكيد المقصله بعدين المقصله بيعملوها وانت قاعد على ركبك كمان، يعني مش تبقى واقف كده، مش بتبقى واقف. مرتاح الراجل برضه يعني قاعد مرتاح كده. الفكره كمان ان طريقه قطع الراس
هي بتمنع الدم عن الدماغ، فالدماغ في لحظه على طول بيشعر ما بيشعرش باي حاجه يعني كانه بيفقد الوعي في لحظتها. ففقد الوعي ده ما بيخليش فيه عذاب، ما بتحس بحاجه اصلا بعدها. الا انه الخنق مش كده، الخنق انت بيحصل كسره بيحصل في الرقبه، وانه المجرى التنفس ده بيتقفل، فانت بتفضل فتره تتعذب وتقعد تفضفض كده لحد ما تموت. فحتى لو الجسد كان فيه اي انقباضات او فيه اي حاجه مختلفه مش هتحس، فانت مش هتحس بيها، لان خلاص عقلك اللي هو بيديك الوعي وبيديك كل حاجه ما فيهوش اي حاجه. عقلك في راسك تعرف خلاصك فما فيش راسك ما عادش في راسك فخلاص تمام. فاحنا كده لو حد خيرك ما بين الشنق والمقصله اختار المقصله وربنا معاك. اختار المقصله. طب غمض عينيك. تحب تموت كيف؟ عندي طريقه ايه طرقك قلقتني. طب ما ينفعش تحدفني من الشباك اتشاهد على روحك. في عندي بقى فكره بعد ما بنخش عن القانون والمحكمه وتطبيق القانون، الحاجه الدراميه بقى. عندنا ايه دراما؟ مسلسلات مصريه ولا الحاجه الدراميه اللي شغاله في كله، امريكي مصري هندي؟ في القتل. ايوه. مش انتحار ولا انتحار؟ لا في القتل بقى. القتل ايه؟ ضرب النار. مسدسات. ايوه. كاوبوي. لا كاوبوي اول ده كان بيقتل البقر يا عم، ما بيقتلش بني ادمين. كاوبوي كانوا بيقفوا قدام بعض في مبارزات، بيعملوا مبارزات، واللي كان يضرب الاول هو اللي يكسب، الثاني خلاص مات اصلا كده هو اللي يكسب. فالفكره الكاوبوي او فكره الضرب بالنار او الضرب بالرصاص هي من الطرق اللي اكيد بتموت يعني. ما احنا جايبينها ليه؟ اكيد كان بيقول له وايه الجديد يا شارلوك هولمز انت؟ احنا بنجيب كل جديد وهتستفادوا معانا. اتفضل. بدأ لنا اول حلقه بالموت والانتحار عشان نبقى مقبلين ومبسوطين مقبلين على الحياه بقى. الرصاص فين بقى؟ فين ايه الرياكشن ده؟ احنا بنتكلم فيه من اساسه يخرب بيت. لا ما انتش فاهمني. يتضرب فين؟ يعني افضل قصدي الضرب فين يا جماعه؟ انا تخيلت والله العظيم انه الضرب فين محدش يقول. شكل الطلقة جت في التيتي. الفكرة مش في المكان اللي هتضرب فيه الرصاصة، الفكرة في حيوية المكان اللي هتضرب فيه الرصاصة. طبعا فاحنا عندنا 2 بيتسابقوا معانا دلوقتي حيويين جدا، وهم الدماغ والقلب. حلو جميل. فين بقى تاخد الرصاصة؟ فين يموتك اسرع يعني؟ بالظبط. الفكرة ان الرصاصة في الدماغ ولا رصاصة في القلب. لو انت بقى بتتكلم بنفس المنطق بتاع المقصلة، يعني اكيد لو خدت الرصاصة في راسي هتموتني، مش هحس بالألم حاجة. ايوه كده. ايوه القلب ممكن يكون قريب شبه المشنقة لو خدت الرصاصة. هو طبعا الفكرة في الدماغ ان هي هتعمل تلف كبير جدا في المكان اللي هيصيب المخ، مش هتبقى زي المقصلة هتعمل شوت داون. بس طبعا القلب هي اصعب بكتير، لان هيبقى فيه وجع وهيبقى فيه وعي وهيبقى فيه احساس وهيبقى فيه الم شديد جدا يعتصرك زي ما بيقولوا. فطبعا القلب ولا الدماغ؟ فاحنا بنقول الدماغ. في بقى عندنا شويه حاجات انا جايبها لك وسايبها لك للاخر. الزبد بقى. عشان الحاجات دي في ناس كتير جدا ما تسمعش عنها، بس بتعمل شغل عالي جدا يا هلال. زي حسين اللي جايبها. يعني بص بتعمل شغل عالي. عندك ايه؟ الموت بتخفيض درجة الحرارة. ده واحد مات في التلاجة. تخش الفريزر بتاعك او الديب فريزر بتاعك، تشيل الادراك كده وتقعد جوه وتسلم امرك. تقعد تتأمل بقى، تلعب يوجا في الديب فريزر. يا ترى هتحس بايه؟ يا ترى هتحس بايه يا مستر هلال؟ اكيد احس ببرد. اكيد يعني تراني والله يعني اول حاجه احس ببرد. بعد البرد ممكن جسمي ياخد على البرد. اخد برد. لا ممكن بعد البرد جسمي ياخد على البرد.
ممكن يعني، بس في ناس بتمشي في الجليد عريانه عادي بقى. ممكن يكون جسمهم خد على البيت. انت قلت حاجه على فكره مهمه. ايه؟ هقول لك انا قول. بيقول لك بقى لما درجه حراره جسمك تنخفض عن الحراره الطبيعيه بتمر بكذا مرحله. طب زي مراحل الهبته كده بتاعت الحب بقى. 7 مراحل. 7 مراحل. المرحله الاولى انا يا ماجد الكدواني. المرحله الاولى فقدان في الذاكره من البرد. يعني اللي خد طلع في دماغه ما فقدش الذاكره، اللي خد برد فقد الذاكره. اول حاجه هتبطل ترتعش. يعني الاول كنت هترتعش. طب برد بقى. بس ده مش برد ديب فريزر، ده برد بقى برد بقى تحت الصفر بقى. احنا بنتكلم ان احنا حاطين راجل راح او حط نفسه في درجات تحت الصفر. راح الاسكيمو حط بقى ديب فريزر ماينس 2 3 4. المهم ان هو نزل تحت الصفر في درجات التجميد. اول حاجه بتحصل له ان هو كان بيرتعش وبردان. اول حاجه خلاص الدنيا جميله. طب كويس انا قلت حاجه صح، قلت ان هو يتعود على الدنيا حلوه. حلو الحمد لله. بعد كده هتفقد الذاكره، وحتى ان انت مش هتوصل ان انت ممكن تتعرف على امك على مراتك. ده من البرد. لو من البرد. شفت بقى البرد، شفت يعني بحب حاجات بسيطه صغننه ممكن تعمل ايه. الفكره كلها ان انت ممكن تفقد الذاكره. فاللي عايز يفقد الذاكره ويقف على المرحله دي يوصل للمرحله دي ويطلع بقى على طول. ما لو طلع ذاكرتها ترجع له تاني. يا كانت سخنه واتجمدت ولا ايه؟ ده مش فقدان ذاكره، ده تجميد ذاكره. فخلاص كده. فتخيل اي حد حواليك مش هتعرفه ولا هتعرف دول ايه. كويس ان انت تعرفهم ان هم اصلا بني ادمين. اصلا بطريق بعدي اخويا. او انت تفتكر نفسك بطريق. يعني انت ممكن ما تبقاش عارف انت مين. انا بطريق ولا حبايه ذره اكيد انا ولا بني ادم مخي جابني هنا. اكيد انا بطريق. فهي حاجه عظمه. انا عشان كده بقول لك سايب لك التقيل للاخر. دي مخدر الانتحار. حاجه مراحل كده بتعديك بمراحل فيها نوع من انواع النشوه. يا سلام. بعد ما توصل لدرجه حراره 29 هتبقى حاسس ان انت حران ومش طايق الحر. دماغ يا معلم، في دماغ بتحصل هنا. حران في دماغ والله في دماغ بتحصل لدرجه ان انت هتقلع هدومك من كتر عدم طيقك ليها من كتر الحر. حرام يا عم الحاج، حرام. ايه الحر ده؟ حرام. لحد ما توصل بقى لدرجه حراره 21 تحت الصفر. لا انت بتتحط في مناخ حواليك تحت الصفر. بس هي درجه حرارتك الطبيعيه 37. بتوصل ل 31. بعد كده بتنسى كل حاجه في ال 31. ال 29 بتبدا تبقى انت حران من كل حاجه وتقلع هدومك وتمشي تجري ملط وانت في وسط الاسكيمو. بعد ما توصل لل 29 ترجع بقى. اول ما تبدا لل 21 يبدا رحله عظيمه فيها دماغ. احنا كده عرفنا متكلفه. الدرجه اللي احنا هنرجع عندها 29. محدش يكمل بقى. بعد كده ال 21 خلاص بقى كده. تحط بقى الترمومتر في بقك وتمشي بيه في واللي انا عايز اقوله ان الموضوع بياخد وقت كبير عشان تعدي بالمراحل دي كلها. عندنا بقى الحاجه التقليديه اللي دايما بتحصل بشكل مأساوي وبنزعل عليها. لما حد بيبقى ماشي بالعربيه او ماشي بالمركب والعربيه تتقلب بيه، مش هيموت من العربيه بس هينزل في الميه. بس هينزل في الميه فهيموت غرقان. أمنا غرقت التنين وخالتك صفية اتحرقت الأربع. صفية اتحرقت كمان الأربع. الموت غرقا. الله. من الموتات التراجيدي. ده موتة فرعون. بس فرعون ده ربنا جعله آية. تخيل في الغرق. ربنا نجاه ببدنه عشان يبقى آية. الموت غرقا هو من أكثر الموتات اللي ممكن تحصل للإنسان نتيجة حوادث، سواء كانت في البر أو في البحر. زي ما قلنا واحد ماشي بالعربية كوبري ياسر. ودي برضو من ضمن الحاجات اللي ممكن الناس تفكر فيها، زي انه يطلع فوق العمارة، ممكن يروح فوق الكوبري. ايوه هي دي نفس الفكرة. بعيد وغريب يعني. بس بدل ما هينزل على الارض هينزل على المية. هيلاقي ايه؟ كده ياخد كرباج مية. غزية. بعد الكرباج ده
هيلاقي ان طبعا هينزل جوه خلاص بقى ما بيعومش ولا اي حاجه وعمال بينزل زي الطوبه. في حاجتين، النقص الحاد في الاكسجين تمام والاختناق. هو ايه اللي بيموت اكتر؟ ايه اللي بيموت ايه؟ ما الاثنين غرقانين. لا يعني هو دلوقتي في حاجتين هتحصل. ان هو طبعا ما فيش اكسجين، ما فيش هواء اصلا خالص، ما فيش هواء، ما فيش ميه تمام. فهو هيفضل ياخد الرئتين بتاعه تتملى ميه كانه هو الهواء، يفضل يتملى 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 لحد ما يوصل لحد الاختناق او خلاص ان ما فيش اكسجين داخل. بس هو في عمليتين بيحصلوا في المرحله دي، ان الاكسجين اتمنع لان الهواء اتمنع والتنفس اتمنع، وان انت نفسك تتخنق. فاهم الفرق؟ لا. الموت شنقا بتتخنق. ايوه عشان يعني حته بتتكسر وبتقفل مجرى الهواء. لكن انت في النقص الحاد في الاكسجين ده بيحصل لك بيديك فقدان في الوعي. اول حاجه برضو بتفقد الذاكره برضو، وبعد كده بتفقد الوعي. بعد كده بتفقد ايه؟ يعني بفقد الوعي قبل ما تموت. تمام. ايوه صح. في ساعات افلام كتير بيبقى غرقان وما بيتحركش وبعدين بيطلعوه وينقذوه، مش بيبقى مات لسه. بالظبط كده. هي دي الفكره، ان انت ممكن تفقد الوعي وما تقدرش تعمل حاجه بس انت لسه عايش. تمام. 90% من الناس بيفضلوا يتنفسوا ميه لحد ما يفقدوا الوعي وبعد كده يموتوا. فبيقول لك بقى كان في حكمه شعبيه بتقول ان الموت غرقا اشبه بالعناق او الرجوع الى الرحم. لان طبعا انت عارف ان الرحم، حسيت ان انا عروسة النيل وهو بيتكلم. طبعا التضحيه والموت بالغرق برضه. الفكره كلها ان بعد الشعور الممتع وفكره فقدان الوعي وفكره فقدان الذاكره كل ده هيحصل، ولكن هيحصل بعد معاناه كبيره. بيقعد يطرطش فوق شويه. بعد معاناه كبيره جدا بتحس بيها، ومعاناه مميته قبل ما توصل للمراحل دي. فهو ده الموت غرقا. بعد كده الموت بصدفة غريبة جدا صاعقة. تختلف عن الكهرباء؟ طبعا تختلف. الإنسان موصل جيد للكهرباء. واحنا حسك فيا. الصاعقة كمية الكهرباء اللي بتبقى موجودة أو بتجيلك في ثانية واحدة أضعاف أي سلك كهرباء أنت ممكن تمسكه. ففي فولت عالي جدا بيحصل لك وانت بتصيبك الصاعقه. انا سمعت ان في ناس نادرين بتصيبهم الصاعقه وما بيموتوش. بالظبط كده. لان اصلا الصاعقه نفسها بتبقى حاجه من ضمن الحاجات اللي انت عارف، الصدمات الكهربائيه حاجه من ضمن الحاجات اللي بتنشط ضربات القلب مره تانية لو وقفت. لان بيبقى في ضربه او صعقه كهربائيه بتنشط ضربه القلب. وبنسمع ان في بعض الناس اصابتهم الصاعقه وما حصل لهمش حاجه، او اصابهم بعض الحرق انواع الحروق في جسمهم ولكن في النهايه ما ماتوش. فدي بتبقى يعني حاجات ربانيه. كان في قصه انا مش فاكر بالظبط تفاصيلها، بس كان في قصه عن شخص اتضرب بالصاعقه 3 مرات. ضرب مره في مكان وبعديها راح مكان تاني اتضرب برضه بالصاعقه. تخيلت مكان ده اللي هو مكان معين في القلب ولا في عادي بالصاعقه؟ لا هو اتضرب مره في مكان كان في دوله مختلفه. وراح مكان تاني برضه اتضرب دوله مختلفه. ولما مات واتدفن الصاعقه ضربت شاهد القبر. يا نهار ابيض. الشاهد القبر. الحظ وانه هنبقى نجيب لكم القصه دي نقولها لكم. سيبك من الصاعقه وسيبك من الكهرباء. احنا بقى هنقول لكم على طريقه هي من الطرق اللطيفه الخفيفه. انا حاسه هيقول لنا طريقه عمل الكيكه. ده مش طريقه الجميله اللي مش هتحس بيها باي حاجه لان انت هتبقى نايم. بس هتاخد الموت وانت نايم حبوب منومه بجرعه زياده فتنام وبعد كده تنام. حبيتين يناموها 18 ساعه تقريبا. يعني ممكن العلبه دي تنامها 3 سنين. طب ودي تختلف عن السم؟ مش سم كله يعني. لا تختلف. السم انت تعذبت، انت كنت صاحي وبطنك وجعتك وقعدت تتلوت في الارض وتفلفص وتصرخ وتعيط. على فكره ممكن يكون بيوجع البطن برضه بس وانت نايم. انت نمت خلاص. ده موتة البنات دي. البنات في الافلام كلها تقريبا بتموت. اخر حاجه وعايزينكم انتوا اللي تقولوا لنا عليها وهي الموت من الضحك.
هل فعلا الضحك بيموت ولا لا؟ دي من ضمن الحاجات اللي هنتكلم فيها في الحلقات اللي جايه، ان فعلا الضحك ممكن يموت ولا لا. وقولوا لنا في الكومنتات، وقولوا لنا ايه هي الحاجات اللي ممكن تموت تاني غير الحاجات اللي انتوا سمعتوها. اتكلمنا عن الصاعقه والكهرباء والضحك والرصاص السم والنط، واتكلمنا عن الميه والغرق، واتكلمنا عن السيف او المقصله والشن. كل دي حاجات اتكلمنا عنها. لو انتوا شايفين ان في طريقه تانية احنا ما اتكلمناش عنها كانت من الطرق المفضله، قصدي من الطرق الغريبه والطرق السريعه للموت، وايه تاثيرها علينا، قولوا لنا في الكومنتات. انا في النهايه بس حابب اقول حاجه يا هلال، ان احنا بعد الحلقه دي تقول ايه بس بعد ما موتت الناس دي كلها يا جدع الناس ماتت يا عم. حياة النبي محمد دي اللي تجيب لي جلطه. طبعا في النهايه يا رب تكونوا استمتعتوا معانا والحلقه تكون عجبتكم. احنا عايزين نقول ان احنا ابدا ما بندعوش الى الانتحار او بندعو الى ان الناس تنهي حياتها. احنا خدنا الموضوع بشكل فكاهي، خدنا الموضوع بشكل علمي مبسط او بسيط خفيف خالص جدا. حابين نقول طبعا ان الاعمار بيد الله، ان كل حد ربنا كاتب له اجل، وان الحياة غالية جدا ومهمة جدا ان احنا نحافظ عليها. مفيش اي حد يفكر في فكرة الانتحار او انهاء الحياة. احنا كلنا بنمر بمشاكل وبظروف وبأزمات، ولكن ده ابدا لا يدعونا ان احنا ننهي حياتنا. احنا نستمتع بحياتنا ونعيش حياتنا، والكل اجل كتاب. اكيد طبعا مش هتفرق طريقة الانتحار، يعني اللي عايز ينتحر بالمية مش هيفرق ينتحر بالهواء. احنا ما بندوش الانتحار يا جماعه، كل واحد يخليه هادي كده وراسي ومؤمن بربه وزي الفل. طبعا مش هتختلف هي طريقه النهايه كانت ازاي، لكن هيختلف هي انت ايه اثرك في الدنيا وايه تاثيرك وسط الناس، وكمان ربنا شايفك ازاي. طبعا احنا عايزين نقول ان زي ما في حياه وفي شغل وفي اجتهاد، في برضه نهايه ان شاء الله تكون سعيده. اهم حاجه نكون واخدين بالنا من اليوم ده وعاملين حسابنا ليه. وفي الاخر حابب اقول لكم ان مش دايما اللي بينتحر بيبقى هو الشخص السيء الكافر اللي هو لازم نذمه ونذكره دايما بالحاجات الوحشه. في ناس بتنتحر لاسباب نفسيه، في ناس بتنتحر لاسباب عقليه، في ناس بتنتحر لاسباب مرضيه في جسمهم. يعني مش دايما بيبقى هو السبب الرئيسي في الانتحار. وده طبعا يخلينا برضو ما ندعوش، بس نبقى واخدين بالنا من نظرة الناس. الفكرة كلها احنا برضو ما بنقولش احكام، في احكام دينية وفي امراض نفسية وفي حاجات كتير ممكن تحصل. احنا طبعا لا ندعو لده وبنحذر منه، وبنحاول ان احنا نبص نظرة محايدة للفكرة وللجميع. انا مبسوط جدا ان انا كنت معاكم. يا رب تكون حلقة خفيفة لطيفة جميلة معاكم في زيت زيتون، ومعاكم احمد هلال وحسين الجندي.